السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي متابعين قناة كن مبدع، أهلا بحضراتكم، أتمنى تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم عن كيفية إصلاح موتور مكنسة كهربائية. المشكلة اللي حدثت في الموتور إن أثناء لهو الأطفال تم إغراق المكنسة بالكامل بالمياه، مما أدى إلى تسريب المياه والأتربة إلى داخل الموتور، مما ادى الى توقف الموتور. طبعا محتاجين نفحص الموتور بحيث نتاكد ما فيهوش اي شرط، وبرضه نعمل نظافه للموتور لان تعتبر الاتربه والمياه دخلت بالداخل زي ما انتم شايفين، هيأثر سلبا على اثناء الدوران، ممكن يؤدي الى تكسير في المروحه الخاصه بالمكنسه او سخونه شديده في الموتور. فاحنا محتاجين ننظف الموتور من الداخل ونتاكد منه. اول حاجه ننزع قطعه الكاوتشي اللي هي تعتبر تضمن عدم تسريب أتربة. هنجيب الافوميتر بحيث نفحص الموتور بحيث نتأكد ان الموتور شغال مفيهوش اي مشكلة، توفيرا للجهد والوقت. اول حاجة نشوف طرفين الدخول الخاصين بالموتور، ده يعتبر ادي طرف، والطرف الاخر في الحساس الخاص بالحرارة. يبقى هنوصل الطرف هنا، الطرف هنا يدي معانا توصيل يعتبر 19 اوم، لان يعتبر المقاومة الخاصة بالمكنسة تعتبر قليلة برضو. ممكن نجرب باستخدام السرية. عند التوصيل في صوت زنة في الموتور بسيطة، والسيريا تعتبر مضاءة أقصى شدة إضاءة، لأن الموتور بيسحب 1600 واط واللمبة تعتبر 100 واط، فالموتور مش هيشتغل ولكن تدي إضاءة شديدة. كده اتأكدنا إن في زنة في الموتور، يعتبر الموتور بإذن الله هيشتغل معانا كويس. بعد كده هنفتح الغطاء الخارجي الخاص بالمكنسة. في نظام نتوء في الحديد بحيث نعدله بحيث نقدر نفتح الغطاء الخارجي الخاص به. زي ما انتم شايفين كمية الأتربة مع المياه اترسبت بالداخل. بعد كده الصامولة اللي معانا عايزين نفكوها. الفك هيكون مع عقارب الساعة، عكس طبعا الصواميل العادية، لأن يعتبر ده في حركة ودوران. فالصامولة طبعا فيها أثر المياه، فوضعنا نقطة زيت بحيث تسهل معانا الفك. الفك زي ما قلنا لحضراتكم هيكون مع عقارب الساعة. هنفك الصامولة. تحت الصامولة في وردة، وبعدها يعتبر الريشة اللي هي الألومنيوم اللي هي بتلف معانا تعمل على قوة السحب. هنخلي بالنا عشان الريشة تعتبر كلها ألومنيوم، ولكن ألومنيوم خفيفة جدا، ممكن أثناء إن تخلعها بحاجة، لأن ممكن أثناء خلعها ممكن تتضر معاك. زي ما حضراتكم شايفين احنا محتاجين نعمل لها نظافة، لأن يعتبر داخل الساقية الموجودة بالداخل كلها أتربة ومرسبة معنا. يبقى معنا عاوزين نظافة، نرتب أو نعرف ترتيب الحاجة بحيث لما نيجي نركب. فاضل معنا القطعة الخاصة البلاستيكية دي برضو مليانة أتربة. هنحاول نفك الشربون بحيث لما نخرج الموبينة ما يحصلش فيها أي مشكلة معانا في الشربون، ممكن ينكسر. على نخرج الشربون أفضل، فمن الأفضل إن احنا نفك الشربون. نتأكد برضو من سلامته، لأن يعتبر المكنسة بالكامل كانت مغمورة بالمياه لفترة طويلة. زي ما حضراتكم شايفين الصدى ظاهر على جسم المكنسة.
الطرف الاخر من الشربون برضو نحاول برضو نعمل له نظافة. بعد كده الجسم البلاستيك برضو في داخل الموتور في أتربة كتيرة دخلت مع المياه زي ما حضراتكم شايفين. يعتبر بنعمل نظافة عميقة للمكنسة. بعد كده هنسحب الموبينة زي ما حضراتكم شايفين. ده جسم المكنسة وادي الموبينة. أهم حاجة نحافظ عليها. زي ما حضراتكم شايفين البلية اللي من تحت فيها مشكلة عاملة صوت زي ما حضراتكم سامعين. محتاجين نخلع الجزء الأعلى اللي هو ماسك الموبينة بحيث نشوف برضو البلية التانية الخاصة بيها. ممكن خط بسهولة جدا هنا وهنا بحيث نخرج الموبينة. بنحاول ما نخبطش على الأكس بحيث لو خبطنا على الأكس هيبوظ المكان الصامولة اللي هتربط فيها الريشة. بالنسبة لفك رمان البلي طبعا احنا عايزين نفكه بدون زردينة. طبعا لو معاك زردينة هتبقى الطريقة سهلة جدا، فاحنا محتاجين نفكه بدون زردينة. هنجيب أي مفك عادة ونحطه بين البلية والمكان المخصص ليه. أنا هوضحها لحضراتكم. أنا فكيت البلية دي بنفس الطريقة ولكن هوضح لحضراتكم الطريقة بدون زردينة بحيث لو مش معاك زردينة. هنثبت المفك زي ما حضراتكم شايفين كده. نفضل نخبط في الشاكوش على البلية. يفضل لو في حد ماسكها معاك احسن. انا كنت فككها يعتبر نص فكه فحبيت اوري لحضراتكم الطريقه. يعني لو البليه مثلا كده تخبط باتجاه عمودي على البليه الى اسفل ويكون حد ماسك البليه باستخدام مفك والشاكوش. كده احنا فكينا البليتين. رقم البليه 608. هنجيب بليتين جداد بحيث نركبهم. اهم حاجة البلية بتكون في مستوى مساوي لمستوى الاكس او مستوى العمود، ولكن من اعلى تنزل البلية حتى النهاية عند البنز ده. دي القطعة اللي كانت اسفل البلية هنركبها بعد ما نسويها بالشاكوش. برضو دي كانت الناحية دي برضو اسفل البلية هنسويها بالشاكوش. طريقة التركيب هنركب البلية كده. ممكن نحط البلية القديمة عليها بحيث نخبط الخبطة تيجي على البلية القديمة بحيث ما نأثرش أو ما نعملش أي مشاكل للبلية. يبقى نظام التركيب بيبقى بالطريقة دي. أوري لحضراتكم. بعد ما انتهيت من تركيب البلية من اسفل زي ما حضراتكم شايفين بقت مساوية للاكس. نتأكد منها مفيش اي احتكاك ومفيش اي حاجة في القطعة الحديدية. هنبتدي عاد نركب البلية من اعلى. بعد ما انتهينا من تركيب البليتين هنجيب جسم الموتور. القطعة اللي هي كانت من اسفل البلية التيلة دي. بعدها الموبينة. بعدها نركب القطعة العلوية. بعد ما ركبنا الشربون. اهم حاجه اتاكدنا من سلامه الشربون. نتاكد من الموبينه.
بعد كده انتهينا من التركيب. هركب الغطاء الخارجي. بعد كده هنجرب. زي ما حضراتكم شايفين كده رجع الموتور يشتغل تاني من جديد. وبكده نكون انتهينا حلقة النهاردة. شكرا متابعين قناتكم مبدعا، اتمنى تكونوا استفدتوا معنا. الرجال اشترك بالقناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.